عودة لكم من جديد. الارشيف تاعنا لحقنا ودانا وقتاش بدات ولاد سبيطار. ولاد سبيطار parce que زعما حنا زعما مهابل. الفيديو الاولى اللي درناها هضرنا فيها على le sujet tabou تاع السيدا، ولتما يزيد الله يرحمه عيط لنا invitانا في l'émission تاعو سيريال طاقة، وكانت اول مرة نتعرضوا autant زعما qu'artiste ولا autant de créateur de contenu في استوديو ولا في plateau. C'était في la radio في la chaîne 3. Bon بدينا نحكيو ونخرطوا شوية، انا هضروا زعما شغل حنا حاجة خشينه شايف. ومن بعد انا à un certain moment قلت واحد الكلمة ولا قلت واحد la phrase، قلت انا ما على باليش شكون ولا ما على باليش كيفاش، ما على باليش واش نقدر ندير، ما على باليش وين راني راح نلحق، بصح راح نسيي نبدل l'humour en Algérie. مع الوقت c'est vrai que كنت حاب نقول حاجة بصح ما عرفتش نفورموليها. يعني في l'animation قدرت ندير une touche ديالي، ندير حصة ولكن بطابع فكاهي وطابع très spontané. خرجنا من تما كل سمانه نديرو فيديو، بدينا نافونسيو حبه حبه حتى واحد النهار صارت حكاية. هنا ندخلوا شوية معرفة، بصح انا ما نقولش باللي معرفة، نقول باللي c'est une chance. Alors فاميلت هذا اللي كان معايا تخدم في ال journal تاع الجزائر تيفي، وكانت تخرج واحد l'émission اسمها جزائرنا جزائركم تاع شوقي سماتي اللي نسلم عليه بزاف بزاف. يعطيكم الصحة public اللي كنتوا معنا وانتم اللي كنتوا تفرجوا فينا. نكملوا الحصة تاعنا كما العادة مع ولاد سبيطار. تهلاو في رواحكم. هي هذيك الطفلة comme شافتنا نديروا les vidéos في الحومه ونهار كامل حنا بالكاميرا ندوروا و trépied ومنا والمشاكل، راحت proposات لهم، قالت لهم عندي فاميليا يديروا هكا des vidéos في الحومه. رحنا لعندهم présentينا لهم واش نديروا، قالوا لنا نمدوا لكم un thème لازم تخدموا عليه، السلامة المرورية. Alors تما c'était une nouvelle expérience انه ندخلوا la télévision ونخلصوا même si c'était شهرية صغيرة. Mais هنايا ال groupe تاعنا بدا يتكسر.